كورونا بيموتوا العالم. تعال 5 ليرة تخيل. لما بتكون حدي عطول شو بتحلى. تفضل خيي، disinfectant disinfectant، اهلا وسهلا. 5 ليرة. لا يا اي والله 5 ليرة. حدي عطول شو بتحلى الساعات لما. هي اهلا وسهلا، تعال هات 5 ليرة تعال. لا يا السطو 5 ليرة، يعني الكب 5 ليرة، طلع السطو صار 5 ليرة. الله يكون معك خيي، الله يكون معك خيي. ما بدي تبعد لحظات لو عني بتغيب بغيابك بتجن من دونك ما بعيش، ما بدي تبعد عني. عال disinfectant خيي. اشقد disinfectant؟ 5 ليرة. لك انا كله بدك تاخذ 5 ليرة من امبارحة. بالله عزك ولا هودي هلا غاليات اكثر من الدهب. ما تلبسي ما تلبسي. وهالصبي شو؟ هالصبي يعني هيك الصبه بليورز يعني. العمل شو جحش انت؟ هات 5 ليرة. هات 5 ليرة. ما في معي ترد لك عين ذات اللي لقيت على المسيرة لو ديتك طريقة. هي تحت لك شوية اللخ. هيدا انقلع منهم هيك، تفضل يلا هيدا. ما تخلصي القصة من الفيروس والسمعتي تيري بياسيز ناموسيس.